البنات، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد على القناة. البنات اللي اول مرة دخلت عندي القناة ما تنساش دير لي اشتراك و commentaire زوين ديالها، والناس القدام حتى نتوما مرحبا بكم والف مرحبا. اليوم جيت ندير معكم فيديو جديد. المهم البنات كنغيب عليكم، راكم عارفين في وقيته العواشر وقيته العيد كيكون عندنا شوية الضغط ديال الخدمه، يعني ما كيبقاش لي الوقت نهائيا باش اني نصور فيديو ونلوح لكم البنات، لذلك غتعذروني. المهم البنات اللي في ال domaine راهم عارفين شنو كاين. كيكون علينا بنات شوية الضغط، دايرين مع الناس الكلمه، خصنا نوجدوا لهم حوايجهم في الوقت، خصنا نعطيوهم حوايجهم في الوقت، ما يمكنش نخويبهم، فهمتوا البنات؟ داكشي علاش كنتعطى عليكم بزاف اني نلوح لكم شي فيديو في العيد، ولكن هنا فين وصلتنا الوقت. المهم البنات اللي كيسولوا عليا انا فين كاينه، البنات انا كاينه في مدينة سطات، انا كاينه في حي السلام حدا مدرسه الجوهرة الزرقاء. المهم اللي عجباتها شي حاجة البنات، انا كنخيط sur commande وكنبيع الطالع، كنبيع جلالب طالعين. اللي عجباتها شي حاجة كتسكرينيها وتصيفط ليا في الواتساب، نمره التليفون ديما كنخليها لكم لتحت البنات، تصيفط ليا في الواتساب وتشوف الموديل اللي بغات، وديك الساعة كنتواصل معاها وكنجاوبها على جميع الاسئلة ديالها وكنتفقوا ان شاء الله اشنو بغات. والناس اللي كيجيو عندي حتى هما المحل مرحبا بكم، كيجيو عندي من المدن، يعني فهمتوا البنات، ماشي غير à part سطات، يعني ملي كنلوح lancer شي فيديو شي حاجة شي تصويره في انستغرام ولا كيسولوني الناس، فهمتوا، يعني خارج المدينة، يعني كاين بعض العيالات اللي كيديبلاصاو عندي هنا لسطات، كيجيو عندي حتى لسطات وكيشوفوا شنو باغيين، وكاين اللي كتهضر معايا غير في التليفون. المهم البنات نخليكم من هادشي كامل. اليوم جيت باش نوريكم قفيطنات اللي وجدوا لي الكليانات ديولي، قفيطنات وجلالب. المهم هادشي غير شي حاجة قليله من هذاك الشيء اللي خرجت البنات، يعني راه ما كيبقاش لي الوقت فين نصور. اغلبية les commandes واغلبيه الجلالب اللي سميتو كيجيو الناس كيديو حوايجهم، ما كيبقاش لي الوقت نهائيا فاش نصور. راكم عارفين يعني التصوير ماشي غندير لكم جوج بياسات ولا ثلاثة، خاصني كندير نجمع مجموعة من البياس علاش كنصور لكم الفيديو. المهم البنات خليكم مع اول قفيطين، هو هذا ديال الكليانه ديالي البنات. شوفوا ليا دارتو بهاد الشويه، دارت لي خياطة خفيفة simple، قالت لي يعني فهمتوا البنات ماشي شي حاجة chargée بزاف، دارت لي واحد الخياطة بسيطة. شوفوا ليا درت لي هنا الضفره رقيقه والطراسن، شي حاجة رقيقه البنات، خدمة رقيقه. وهنا السنينات، شوفوا لي السنينات كيفاش جاو البنات كيحمقوا. درت ليها عقيدات صغار، شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله كيفاش جا غزال، جا القفيطين كيحمقوا حتى اللوينات ديالو جاو غزالين البنات. شوفوا لي الكمام حتى هما، شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله، شوفوا الخدمة، شوفوا ال finition البنات، شوفوا لي الضفره رقيقه البنات، الضفره رقيقه، شي حاجة متقونه، شي حاجة نقية. المهم البنات هذا بالحزام ديالو، غير ما جبتش الحزام حيت مني جبتو ما ديتوش المصبانه مع القفطان نسيتو. البنات هاد القفيطين بالمجدول ديالو درنا ليه من نفس الثوب وخدمناه ليه بالسميتو هنايا. شوفوا لي البنات تبارك الله ما شاء الله طلع ليها غزال فن البنات. هذا هو اللي بقى لي باش نصورو. السيدة دات حويجه اللي كانت مخيطه عندي قبل، بقى غير هذا حيت باغا ان شاء الله العيد. يعني درت معاها باش على حساب الوقت البنات، فهمتوا، على حساب الوقت. المهم البنات غنوريكم هاد القفيطين هذا اللي خدمت فيه واحد الكمية في هاد العيد البنات. المهم هاد رشمه مطلوبه. المهم هنا راه نسينا حنا الصديفه، نساتها ليا مولات الراندا، ولكن غنعاود ندير لها هنا الصديفه مع السيدة حامله ان شاء الله وغادا تولد. داكشي علاش درنا لها حنا الطوق الفتحة هنا شوية طويلة وغنديروا ليها الصديفه من هنايا. المهم كيف قلت لكم البنات راه كنحاول نصور في اقرب وقت باش من هاد الحوايج باقيين عندي باش نوريكم. المهم شوفوا لي البنات جاب هاد الراندا خفيفة، كنقول لكم شي حاجة خفيفة ماشي شي حاجة مشارجيه البنات. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله جات فيها هاد الراندا هنا نص طوق وهبطنا بهاد الهبطه. وبالنسبة هنا القفيطين درنا ليه هاد سميتو هاد العنق حتى هوايا. شوفوا لي الخدمة كيفاش تبارك الله جات ما شاء الله فنه غزاله كيحمق. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله. شوفوا لي البنات الكمام حتى هما درنا لهم هاد الدريس ديال البريوه البنات. الدريس ديال البريوه كيجي زوين، كيجي انيق، كيجي غزال فن. المهم البنات غتلاحظوا اني من الهضرة ديالي كنزرب، ولكن راه مع ضيق الوقت البنات. حيت عندي شحال من حاجة كنديرها، خاصني نصور لكم بالزربه باش نسالي، فهمتوا البنات؟ ما عنديش الوقت باش اني نبقى نوريكم ونهضر معكم في الفيديو ونطول في الفيديو. المهم القفيطين جا بحال هكا البنات، وخدمت حتى هاد ال commande هذا ديال البنت والام ديالها. كيف كتشوفوا البنات، بحال بحال، نفس، مختلفين شوية في ال couleur ديال الثوب، غير شوي. هذا زرق شوية ناصح وهذا شوية فاتح. نوريكم هذا البنات، هذا درنا ليه هذا العقيق هنا البنات، شوفوا ليا نص طوق بالراندا. شوفوا لي البنات الراندا كيفاش مخدومة رقيقه ومتقونه، شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله. هنايا البنات شوفوا الخدمة كيفاش جات غزاله كتحمق. درنا ليه هاد العقيق هنايا البنات، شوفوا ليا جا غزال كيحمق. وهنايا بالنسبة للكمام البنات حتى هو درنا فيه درس بريوه، حيت السيدة دابا شافوا عندي القفطان هنا في المحل كلشي تقريبا قال ال client عجبهم هاد القفيطان وخيطوا بحالو. شوفوا ليا تبارك الله ما شاء الله. شوفوا ليا من هنا البنات، شوفوا ليا la finition، شوفوا الخدمة كيفاش ماجيه غزاله كتحمق البنات. هاد القفطان جا مسدود، كلهم جاو مسدودين هاد القفيطنات البنات، راكم عارفين القفيطنات. شوفوا لي هذا حتى هو نفس الخدمة البنات، درنا ليه هاد العقيقة هنايا. شوفوا لي العقيق كيفاش كيعطي واحد la brillance زوين. شوفوا الخدمة كيفاش جات البنات، الخدمة جات فنه غزاله كتحمق. شوفوا لي هنا الكمام. المهم البنات الخيوط ديال ال finition راه مازال كنحيدهم، راه من المصبانه كنصور لكم مع ضيق الوقت. المهم حتى تجي السيدة تبغي دير علاش كنبدا نحيد الخيوط ديال ال finition. المهم البنات هما هذا هو هذا القفيطين، جوج قفيطنات بحال بحال. البنات هادو ان شاء الله على حساب العيد يلبسوهم الناس في العيد البنات. راكم عارفين دابا في العيد كيبغي بنادم في الصباح يلبس شي لبسه تكون تقليدية تكون زوينة. المهم نوريكم البنات، شوفوا لي هاد الجلابه، سمحوا لي، هاد الجلابه البنات خدمناها نص طوق بالضفيره. الثوب هذا اللي دارج دابا البنات اللي اغلبية كياخذوه الناس. وهنايا حيت فيه هاد الصم، السيدة بغات ديرو بالصم، قلت ليها راه غيجي مشارجي بزاف بالنسبة للجلابه، داكشي علاش اختارينا نديرو ليه غير هاد الضفيره رقيقه هي اللي غنديرو بالصم. خدمناه بالضفيره رقيقه وخدمنا ليه ال quatre-fils والطريسنات والضرس، خدمناه هني في اللون ديال الثوب، خدمناه ليها في اللون ديال الثوب. ما بغيتش نشارجي ليه داكشي بزاف البنات ويجي كله صم وداكشي، ما بقاش بنادم كي هذاك، كتبقى غير باب مناسبة ولا قفطان ولا. شوفوا ليا البنات، شوفوا عقيدات صغار نص طوق، شوفوا ليا تبارك الله ما شاء الله. الجليبه مسدودة ما فيهاش فتاحي ولا تا ما بغاتش الفتاحي. شوفوا ليا هنا الكمام حتى هما كيفاش جاو، شوفوا ليا تبارك الله ما شاء الله. طريس جفن غزال البنات كيحمق. شوفوا ليا نص طوق ديال الضفيره رقيقه بالصم، ودرنا ليه ال quatre-fils اللون ديال الجلابه، اللون في اللون. شوفوا تبارك الله ما شاء الله غزال كيحمق البنات. نوريكم هاد الجلابه حتى هي البنات، شوفوا تبارك الله ما شاء الله. هاد الجلابه هاد الثوب اللي حتى هو مطلوب دابا، درناه بهاد السفيفه، خدمناه للسيدة بالسفيفه، هاد كيقولوا ليها السفيفه عجيبة، خدمناه ليه بالسفيفه ودرنا ليها هنا الطريسنات البنات والسنينات. شوفوا ليا تبارك الله ما شاء الله كيفاش جات الخدمة غزاله، فن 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 غزاله البنات كتحمق. شوفوا ليا هنا، شوفوا ليا البنات نص طوق بالسفيفه، وهبطنا له هاد سميتو هنايا. والبنات بالنسبة للفتيحات، باغا الفتيحات، شوفوا ليا فتيحات كيفاش جاو غزالين كيحمقوا البنات. المهم البنات الخدمة كنخدموا خدمة نقية ورقيقه. شوفوا ليا الكمام حتى همايا. بالنسبة للون خدمنا بهذا اللون، هذا البيج، غير في التصوير ما كيبانش واضح حيت الجلابه فيها جوج الالوان، خدمنا بهذا اللون هذا البيج. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، شوفوا la finition، شوفوا شحال جات غزاله كتحمق، فن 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 البنات فن. جات الخدمة ديال هاد الجلابه فنه البنات، غزاله كتحمق. هذه خدمنا لواحد السيدة كبيرة في العمر البنات، اختارت هاد اللوين طلع ليها زوين، وحتى الخياطة طلعت ليها البنات غزاله فنه كتحمق. شوفوا البنات هاد سميتو هاد المرمى، شوفوا ليا تبارك الله ما شاء الله كيفاش جات هنايا هاد المرمى ديال المنمر. شوفوا البنات غلبات عليا مع العقيق ثقيل. شوفوا تبارك الله ما شاء الله كيفاش جات غزاله. دارتها السيدة هاد المنمر، دارتو في هاد الجليليبه. شوف كيفاش كتشوفوا البنات كيفاش جات غزاله كتحمق. شوفوا ليا هنا درنا ليها الضريس، شوفوا البنات ضريس جا غزال كيحمق. الجليليبه جات بحال هكا البنات، شوفوا ليا، وجات حتى هي فيها فتيحات. المهم الخيط ديال ال finition ضروري حيت هاد الحوايج كنجيبوهم من المصبانه البنات direct. المهم الجليليبه جات بحال هكا البنات، حتى هي خدمنا واحد commande لواحد السيدة. المهم البنات كنتمنى ما نكونش طولت عليكم في الفيديو، درت لكم فيديو خفيف ظريف وريتكم فيه جليلبات. والبنات ما تنساونيش من ال partage، بارطاجيو لي الفيديو ديالي باش يطلع في المشاهدة ويشوفوه الناس. المهم البنات السلام عليكم، فيديو جديد ان شاء الله.